لاجئ الماني مع وحده اقامتها مسحوبه، الاقامة تاعها مسحوبه منها، parce que علاه؟ راجلها في فرنسا رفع عليها قضية تاع الطلاق، والطلاق مازال ما خرج لك في فرنسا. كيفاش عقدتو؟ تواصلنا مع البلديه، قال لك جاو صوروا vidéo clip. قال له باللي انا فنان راني جاي نصور في vidéo clip. خاطرش علاه في البلديات في فرنسا كي يكون الزواج، غادي يديروا زواج في البلديه، كاع الاسموات تاع العرسان يسجلوا في ال journal، شكون اللي غادي يعقد في البلديات الفلانيه، اسمك مكاش. سبحان الله، كاع الناس اللي عقدوا في هذيك السيمانة كاع اسمهم مذكور، الا اسمك انت ماهوش موجود. يا سبحان الله، حلوا له البلدية 10 دقائق. وزعما رحتوا لل sixième، ال huitième، زعما مكاش كاع العرب ثما، زعما راحوا البلاصة top du top، العربي مكاش. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أزول فلاون ومرحبا بكم في فيديو جديد. ديما مع كارولين، راهي منوضة الدنيا، live مور خوه وتصريح معور خوه، وهاد الخطرة راهي استلمت للمرة الثانية إيناس وموزو. إيناس وموزو مؤخرا طلقوا أغنية جديدة وفيديو كليب جديد، ومعاها قالوا لنا باركوا لنا رانا تزوجنا وداروا ال livret، لان الشعب الجزائري كلهم دوما ينتقدوها. اصلا هما ينتقدوا في الجزائريات اللي يتزوجوا مع المشارقه بالاخص، يعني هذه ايناس اللي تزوجت وراحت هربت من والدها لفرنسا، من فرنسا زادت طلقت راجلها وهربت عند هذا موزو السوري، يعني راهي محل انتقادات. كارولين جابتها موراها وراحت دارت تحقيق وراء الزواج المدني، est-ce que صح تزوجوا في البلدية ولا لا لا، ولقتها ما تزوجوش. وتاع البلدية قالوا لكارولين هادو ما جاوش يتزوجوا، جاو غير صوروا vidéo clip. وراحت تشوف قائمة العرسان اللي كانوا مسجلين وتزوجوا في هذيك السمانه، ما لقاتش اسماواتهم، فخرجت للعالمية وفضحتهم، حطت لهم كل شيء في السطل وكل شيء كيطل. صراحة يعني هادو المشاهير يعيشوا واحد الحياة، كي تجو نتفرجوا ستورياتهم تقول يا ريت شراني ندير هنا، علاش ما نروحش نعيش كيما هما ولا ما على باليش، وهما حياتهم كلها كذب في كذب. صراحة يعني أنا نتمنى فقط منكم، ميزة التعليقات راهي مفتوحة لكم باش تعطوني آرائكم في هذا الموضوع تاع إيناس وموزو. وهذه هي صراحة كارولين محقق كونان، عندها أخبار تاع كاع تاع الدنيا، كاش نهار تلقاوها متصورة مع ترامب. وإلى اللقاء، اشتركوا في القناة.